Sakinle yarım bana gel, bana gel. İhtiyacın var sana gel, sana gel. Bir vakit gelerdin yine gel, yine gel. Sakinle yarım bana gel, bana gel. Sakinle yarım bana gel, bana gel. İhtiyacım var sana gel, sana gel. Bir vakit gelerdin yine gel, yine gel. Sakinle yarım bana gel, bana gel. Gözlerim yolda, kulağım sesledi. Ah meleğin yüreğim seni istedi. Yüreğim derdim ben onsuz bağlama. Derdimle deli divane hastedi. Gel yine yarım görüşek, görüşek. Ah ebedi kimin gizleyecek, sevişek. Sen bana sarıl, ben sana sarılır. Sarılı sarıla gizleyecek, öpüşek. Sakinle yarım bana gel, bana gel. İhtiyacın var sana gel, sana gel. Bir vakit gel. السلام عليكم حبايبي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بألف خير وبصحة جيدة يا ربي. كيف كتشوفوا هذا الفيديو صورت لكم اليوم فلوق. هذا يوم تاني عيد. واخا ما لحتوش لكم بكري، نروح لكم شويه معطل. هنايا خرجنا تاني عيد، ديت البنيات. خرجناهم انا وراجلي. خرجناهم يدوروا شويه لان نهار تاني عيد صراحه ما خرجنا غير عند الدار ديال خالتي. مشينا تغدينا معاها وتغدينا مع العائله وصافي. كانت الشتا في العشيه، ما خرجناش، كان الجو خايب. داكشي علاش خلينا حتى الغد ليه خرجناهم ومشينا تما فين شفتوا الورد في الاول، في البدايه ديال الفيديو. درت تما تصويرات للبنات اللي صراحه كان المنظر تما رائع. وهنايا غاديين عند الطبيعه، كيف كتعرفوا رمضان. نبدلوا شويه الروتين ديال الكوزينه والروتين ديال الدار. مشينا للطبيعه شويه، والطبيعه صراحه راه ما كاين محسن من الطبيعه، وما كاين محسن من الخضوريه. الواحد يخضر عينيه في الخضوريه والطبيعه من الاحسن. يعني كتريح القلب وكتريح النفس. كيف كتشوفوا جينا هنايا كان المنظر صراحه رائع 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 كيف كتشوفوا. وهنايا البنات كيف كتشوفوا تبارك الله الطبيعه يا سلام. ومع لقينا هنايا هاد البقر هذا. خرجوا مولاه، كيخرجوا من هنايا ساعه ساعتين، كيبقاو ياكلوا تبارك الله في الربيع، عطا الله الربيع، وكيرجعوهم تاني بلاصتهم. وكيف كتشوفوا هنا كيديروا لهم هاد الشبيك هذا، ما كيمشيو لا للشانطي لا والو، ما كيشكلوا لا خطر على الناس لا والو، وكيبقاو هما اصلا في بلاصتهم كياكلوا الربيع. كيف كتشوفوا تبارك الله. كان هنا الجو يا سلام. واخا كانت ضبابه، ولكن الحمد لله كيف قلت لكم ما كانتش شتا داك النهار. حتى جينا للدار عاد كانت شتا. كيف كتشوفوا هنايا تبارك الله كاينه الخضوريه بزاف ما شاء الله. كيف كتشوفوا هنايا هاد الجهه هادي كاين فيه هاد البقر هذا، والجهه اخرى كاينه الجهه الاخرى من هذيك الجهه الاخرى كاين فيه العود، جوج عودان. كيف كتشوفوا كيف قلت لكم راه السما مضابه، طالعه الضبابه. كنتمنى يعجبكم البنات هذا الفيديو هذا، وإلا عجبكم ما تنساوليش من لي لايك ديالكم ومن التعاليق ديالكم اللي باش كتفرحوني. واللي اول مره كيشوف هذه القناه هذه ما تنسوش ديروا لايك واشتراك. ما خاسر والو، لايك واشتراك، تضغط على الزر الاحمر تفعيل الجرس
صافي فضلا وليس أمرا. وكنقول لكم إلى اللقاء، إلى فيديو قادم إن شاء الله. ساكن ما يرمنا